ليلة القدر عند شعوب لا تحترم. لو كل واحد هز كيس وحتى القمامة تاعه والله ما يسرى الشيء هذا. شوف، نسأل الله السلامة والعافية وأن يعين عمال الحرم. شوف، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. هذه بشرية، هذه بشرية. نسأل الله السلامة، نسأل الله السلامة وأن يوفق مهندسي النظافة. هم معتمرين، هذا ما خلفوه المعتمرين ليلة في يوم 27 من رمضان. شوف، نسأل الله الهداية، لا حول ولا قوة إلا بالله. طعام الله يطعام كل من طيب. شوف، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شوف الله